صباح الخير مجددا مشاهدينا. مع الاختصاصي بالطب العام والوقايه دكتور حنينه أبي نادر لقاء بيجمعنا هلا لنحكي عن السعال الناتج عن ضيق التنفس والاسباب تبعيته وارتباطه بالفيروسز اللي عم نشوفها اليوم تحديدا منتشره بشكل كثير كبير. صباح الخير واهلا وسهلا فيك اليوم دكتور أبي نادر عبر زوم. صباح النور لحضرتك وجميع المشاهدين وكمان بنقول مبروك اكيد لفخامه الرئيس جوزيف عون، كوني اول مره بطلع من وقت ما ربح، فمبروك. اهلا وسهلا فيك دكتور. اليوم بدنا نحكي عن السعال الناتج عن ضيق التنفس وقديش عم نشوفه منتشر صار اكثر، وعن الفيروسز اللي عم نشوفها اليوم كمان منتشره بشكل كثير كبير، يعني وكيف اكيد سبل الوقايه وطرق العلاج، ولكن بالبدايه تعريف لها. اذا بتلاحظي هلا حضرتك معي في كثير ناس حوالينا هلا منصابين بالفيروسات. الانفلونزا عاده قبل 15 جانفييه ممكن تكون هي اذا بدك يعني موجوده بكثره لانه موسمها هيك. بس الكورونا كل السنه، انما هلا عم نشوف فيروسات اذا بدك جديده. قسم منها اللي عنده اولاد صغار او بروح على المدرسه بينصاب فيها من خلال الصغار، كمان هن عرضه اكثر وبينصابوا فيها عند الكبار اقوى. قسم بينصاب بفيروس يومين ثلاثه بيقول لك تحسنت، ماشي بس على الرياحه وشويه بنادول ومي. القسم الثالث يلي بيفوت بتونال اذا بدك السعال، يضاف له ضيقة النفس، ومنصير عم نفوت بسعال كتير مزعج وتشت برد وأطراف مسقعة ووجع راس، ملاذ، عدم قدرة على النوم، إحساس بانحطاط الجسم والمزاج وأمور تانية. فكلهم هودي بيتقسموا لأنه يوجد تعود اللبناني أول يوم يومين ما في طبيب، بعدين لما يبلش يحس كثير بالسخن بده الطبيب يا بيفحصه بالبيت اذا مش قادر يجي على العياده، يا بيطلب له فحص دم مع صوره صدر لنشوف اذا فيروس مع سوبر انفكسيون او بس فيروس وحيقطع. نعم دكتور أبي نادر، بنعرف انه الاولاد كمان عم ينصابوا بهيدي الفيروسز بشكل كتير كبير، والانتشار كمان بالمدارس لانه اماكن مكتظه كتير. نحن كيف فينا نتوقع وكيف فينا نخلي اولادنا ما ينعدوا؟ يعني الفيتامين دي بينفع، الزنك بينفع، لازم نكون عم نتناول هلا سبلمنتس بشكل كبير تنكون بعدنا عم نحكي كوقايه. عند الولاد الصغار غير انه يكون نايم منيح وعم بياكل منيح، واذا ساخن ما ينبعث على المدرسه، والمدرسه تعمل ايريشن للقوط ويغسلوا ايديهم. لا ما في جايد لاينز. بالتالي هلا بحسب الاعمار، اذا واحد عمره 3 سنين باركينج كاف يعني فيروس عند الاولاد، نحن بنعرف من طريقه بنسميها باركينج كاف، سعال مثل كانه او مثل الدوج اللي عم باركينج، يعني بالفعل هيك بنعرف انه هيدا كروب هون عمره 3 سنين بينبعث على البيت بصح وحده من راقب. نحن عند الاولاد الصغار نعرف صرنا انه بيسخنوا 4 ل6 مرات بالسنه، يوم ل5 ايام حسب الحالات. ولكن اذا بدي احكي عن فيروسات تانية، مثلا اذا بنجي من انه هيك بنفكر فيروس بينلقط من صغار للكبار، بيصيب العيون، يعني بصير واحد عيونه محمرين وبيضرب الجهاز الهضمي. يعني هون عم نحكي مش بس الجهاز التنفسي، هون عم نحكي عن فيروس الادينو فيروس يلي بيصيب الكبار بقوة وممكن يعمل له برونشيت 7 ل10 ايام. وهي كانت حالتي بالفعل، وتبعت مع حكمة مثل ما نحن بنحكي ناس نحن بيتابعونا الحكمة مشكورين. وبالتالي كل هدفي يقول انه نتابع بصورة صدر، نتابع بفحوصات دم. اوكي اول يومين عم نراقبه لهذا الفيروس اذا حيقطع مرور الكرام او لا، ممكن يعبي مي بالرئة او يعملنا مشاكل، بتصير بدها انتيبيوتيك، بعد الحالات كورتيزون، وبعد الحالات انتوباسيون بالمستشفى عند الكبار بالعمر. صحة دكتور أبي نادر، يعني الفيروسات بشكل عام بنعرف انها ما بحاجه لانتيبيوتيك او مضادات حيويه. عم نشوف كتار من الاشخاص مع انه هيدا الفيروس بده ياخذ وقته ويعني
لحتى يطلع من الجسم عم يتناولوا هيدي المضادات الحيويه من راسهم لحتى يصحوا بشكل اسرع، او هن بفكروا انه رح يصحوا بشكل اسرع، بينما هو الفيروس بده ياخذ وقته. وفي قسم اخر بيقول لك انا لحتى ما يسقط على الروايه او لما يتحول يصير اوتايتس او اوتيت او التهاب بالدينه، خليني افضل بلش من هلا. بكون عنده هيك انجأ يمكن حكه صغيره بدينته، بس هو عنده اياها مثلا ريكيرنت، انه بشكل متكرر بتصير معه. هل مزبوط انه هلا الفيروسز احسن نكون عم ناخذ لها مضادات حيويه اكيد مع وصفه طبيه، ولا منيح واحد يدل على السوائل، على الاشياء السخنه، على الفيتامين سي، يعني زنجبيل، عسل، هول الامور الطبيعيه اللي هي اصلا مفيده اكيد؟ نحن ما عم نحكي هون عن نورو فيروس بيصيب بس ستومك فلو، نحن عم نحكي هون عن رينو فيروس، بارا انفلونزا كوفيد، اشياء في خطر موت. هلا ياخذ انتيبيوتيك هين كثير من دون وصفه الطبيب، خلص قراره خاطئ بالمية مية. البرونشيت بنقسمها سريعا فيروس وبكتيريا، فيها تبلش فيروس ترجع تصير بكتيريا اكيد بالاير سكس تبعها. هون نحن ومنصابين حسب شو المريض، شو هو المريض، عنده مناعه ضعيفه، عنده اصلا الرجي وربو، بياخذ ادويه ضغط، تلاقي الانهبيتر اصلا بيسعول. هون بدنا نفحص الروايه ونشوف السيره الطبيه المفصله، ونرجع نحن اذا عم بيسعل مثلا بيجي بقول انا عم بسعل كثير بدي اخذ انتيبيوتيك، بركي عندك البوست نيزل تريب يلي نحن سميناها بالطب الابر ايروي كاف سندروم، يعني بيسعل لانه عم ينزل السكريسيون الافرازات ولا النخير وعم بيعلقوا هون. بعدين مريضي قد عمره، يعني اليوم اذا انا عم تابعه وعنده بالقلب وعنده كانسر، في فحص دم يومي، فحص الدم بيفرجيني اذا بعطي انتيبيوتيك او لا، من بروكالسيتونين لدبليو بي سي لسي ار بي. فاذا نحن بالتالي هيدي الامور كثير مهمه، ينتبه الكبير بالعمر يشرب سوائل التمي شوي بس ما يتشردق بنفس الوقت اتسترا. نحن بسرعه فحص الدم وصوره الصدر، وبصر على المريض عم بياكل مش عم بياكل، ما عم بيقدر يتحرك من التخت، ما بده يعمل جلطه بالرئه، يعني الطب منه هيك. بدنا نشوف المريض اللي عم بيسعل اكثر، عامل بانيك، عنده الرجي، عنده فقر دم، يعني نحن ما بنروح فيها هيك انه والله خلص اخذ دغري هو انتيبيوتيك. الانتيبيوتيك ما رح اعطيها غير ما يكون عندي فحص دم وصوره صدر ومتابعه حسيسه انه انا لازم اعطي الانتيبيوتيك، لانه انا هلا ديتين برونكايتس فيني اقول اليوم صحيت 10 ايام وفيروس. طيب قد ايه البروبابيلتي صغيره، اول مره بتصير بالحياه ايه، وراح اقول لك ليش. لانه انا بالنسبه لي لما صارت الحرب على لبنان، صار في كونفاينمنت، يعني رجعنا على نفس القصه، انه الناس ما ظهرت كثير لفتره شهر، ما تعرضنا للفيروسات بشكل مضبوط، ورجعنا طلعنا فجاه وصار الفيروس اقوى. اذا بدك شبيهه بالكورونا، بس الفرق انه بالكورونا كانت اطول الفتره. هيدي كثير مهمه، هودي الامور كثير مهمين. اليوم نحن مريض مدخن كثير عنده مرض انسداد رئوي مزمن، انا هل يا ترى بعامله مثل مريض ثاني؟ اكيد لا. هون بدي اخاف من كولابس اير لونجز، بدي اخاف من كثير اشياء. وبعدين في ناس بتعبي مي بروايه منا مسحه، في ناس بتنضرب كليه وبترجع كمان بتعبي مي، يعني منا القصه هيك انه نحن عم نجي فيروس يلا خذ انتيبيوتيك، ابدا منا مسحه هيدي. كمان شغله انه الفحص الدم بيقول لك انا مش قادر اروح، طيب الاكسجين قد ايه عندك؟ يمكن مضطر تروح طوارئ، صليب احمر، كمان بيجوا بيسحبوا لك من البيت. يعني انت اليوم فحص الدم عم يرجع ينسى المشاهد انه هو كثير مهم لقرارنا بالانتيبيوتيك، لانه في ماركور بالدم بيخلونا نعرف انه اكثر بكتيريا مي. طول هذه الالتهاب نقطه قد ايه؟ بليز كثير مهمه ضروريه يعني. اوكي دكتور ابي نادر، يعني للاشخاص اللي بيهملوا حالهم وما بيتابعوا، بيقرروا يكونوا عم بيتعالجوا لحالهم بالبيت، شو احسن طرق للعلاج، لحتى نحكي بعدين عن العلاجات اللي انتم بتتبعوها؟ يعني الشخص اللي منه بحاجه ليكون عم بياخذ ادويه، شو الطرق ليتحسن بشكل اسرع؟ تنظيف على طول له حق المناخير ياخذ، ما بعرف بنازال، شو على طول له حق الستبس؟ ياخذ الفيزيومير، وعلى طول له حق ياخذ ادويه السعال اذا كانت مضبوطه برودكتيف نون برودكتيف، على طول له حق ياخذ بنادول وانتي انفلاماتوار ضمن المنطق ضمن الدوز المضبوط، ويريح وسوايل، هدول ضمن المينيموم. انما هو المشكله انه بالانتيبيوتيك ما رح بيصيب اوقات الجرثومه، واذا ما في جرثومه سيم ريزالتس. عرفت كيف؟ نحن في مرضى بيجوا كمان بياخذوا كورتيزون منبه هون لتخف السعله، بيصيروا بحاله اسوء، او اللي ما عندهم الرجيك رينايتس. في المرضى اللي عندهم رفويات بيزيد سعالهم
بيرجع بيكون اصلا عنده ليه هون اكثر من 4 اسابيع بيضيعوا اذا السعال جديد او لا. هون بنجي بنقول لهم انتبهوا على ضيقه النفس، اذا ضيقه النفس اجت قد ايه بقيت المرضى اللي عندهم سكري بينصابوا بالفيروس بشكل اقوى. في كثير ناس ما اخذوا اللقاحات المضبوطه، وفي ناس اللي بياخذوا ادويه الضغط مثل كابتوبريل كمان هول اللي بيتعرضوا للسعال اكثر. كل هذا فيه له السعالات بتصير فجاه او قويه، هون بنشوف اذا ناشفه او مش ناشفه. بنزيد لهم ترشيح البرد والحراره. الحراره ليكي بالفيروس ممكن تصيب الحراره اول كم يوم 40، بعدين بتصير بعد عن بعضها. هون بتعرف انه مش بكتيريا. يعني انت كنت تعملي حراره كل 8 ساعات 40، بعد يومين ثلاثه صرت هي معلومه كثير مهمه على فوقها. بعدين صرت كل 12 ساعه 39، بعد 5 ايام صرت كل 16 ساعه الحراره 32.3. هيدي ما لنا بكتيريا. بلشنا عم نعمل حرارات برينجز اوسع. عرفتي كيف؟ كمان بيصير المهنه نحن اذا عملنا فحص دم سي ار بي 50 رجعنا عملناه بعد يومين عم بيوطى، بنرجح مش بكتيريا لانه عم ترجع توطى وحده. يعني الفيروس كان فايرال برونكايتس، برونشيت منا مسحه. نقول برونشيت يعني عم نحكي نحن الاساس اللي بياخذ الاكسجين على الرئه، القصبه الاساسيه اللي بتاخذ الاكسجين على الرئه. وهون مش نمونيا بعد ما التهبت الرئه، قصبه الرئه البرونشيت. هي كثير مهمه. بتعملي اكس راي ببين اوقات انلارجمنت بس ما ببين نمونيا. بس هل يا ترى فيها تصير نمونيا عند بعض الناس؟ يس فيها تصير نمونيا كونها لور ريسبيرتوري تراكت انفكشن، وممكن تكون اكيد ببعض الحالات اذا بدك سيفير، وان شاء الله ما بتوصل لحاله وفاه او انتوباسيون ببعض حالات الناس. لكن الموضوع كثير مهم لانه في كثير ناس ما بيحبوا ياخذوا انتيبيوتيك، بعكس ما انت ذكرت في ناس بياخذوا من راسهم الانتيبيوتيك. والانتيبيوتيك ما ننسى اتس وايد سبيكتروم، يعني في كثير انواع انتيبيوتيك. حكيت عن الناس اللي ما بحبوا ياخذوا انتيبيوتيك اذا سمعت مزبوط؟ صحيح. اذا فينا نحكي عن هول الناس اللي ضد عقلهم ياخذوا انتيبيوتيك، اللي هن انا منهم يعني، لا انه مش سخنت ودليت 8 ايام مريضه وصحيت رجعت بدون ما اخذ انتيبيوتيك. انا اليوم تقريبا ديتين وصحيت وبدون انتيبيوتيك، ولكن مشيت مزبوط طبيا بفحوصات الدم وبالصور، وفي حكيم تابعني. يعني انا كمان طبيب ذكي انه يجيب طبيب حكمه، لانه بالنهايه هيدي لازم تكون هيك الحياه. ايه مش قصه ما نحب ناخذ انتيبيوتيك، اوقات الانتيبيوتيك بتنقذ حياه، انما ما ناخذها لما ما في لزوم. في فرق كبير، لانه ايه الفيروس بيقدر يصيب 7 ل 10 ايام. يعني هالقد هينه هلا حالات كثيره لا، ما هو الاكثريه بتجي مايد، يعني ار اس في او لا شيء بسيط راينو فيروس اوكي بتشوفيه يومين ثلاثه ريح 32.3 صح وحده اوكي. انت انصبت بالفيروس الخفيف او جسمك ايديوسانكراتيك، يعني كل جسم رد باسلوب معين. سبحان الله الجسم بيرد بشكل انه سخن يومين ثلاثه، وجسم 7 ايام فايرال برونكايتس حسب، لانه الفيروس اللي بينلقط بحسب كيف وين وليش. ليش الواحد لاول مره بيسخن بحياته مثلا؟ لانه في شيء جديد صار بحياته. عنده بيبي عم بياخده على المدرسه عم بيتعرض لفيروسات. المدرسه هو كبير العمر، يعني لما كمان الطب كثير كثير يعني هو مثل انفستيجاسيون، يو انفست اند يو جيت ات. بس انا مثلا عرفت شو هو الفيروس اللي عندي واسمه. يعني نحن كمان اذا عرفنا شو اسم الفيروس وشخصناه بالريسبيراتوري بانل، خلص عندك صار اسم فيروس وبيعمل هيك. عرفتي كيف؟ طب بس انه شو ما إلها طلع في معنى دكتور بكتيريا. أبي نادر؟ هلأ كثير من الأشخاص اللي عم بيمرضوا عم بيروحوا يعملوا تيست ل H1N1 أو الكورونا أو وات ايفر، كل الفيروس ايه شو بنعملهم إلها تعمل تعرف شو اسمه عن جد هلأ؟ لا هلا هي هم تعرفي شو اسمها، تعرفي شو عم تواجهي. مش عم نحكي عن الفيروس يلي قاعد يومين ثلاثه ببيته خفيف فيه وقلنا له خلص معلش صحيت وحدك. عم نحكي عن اجى على العياده وموجوع، وجع زلعيم، وجع عضل جسم، مكسر، مطحبش. لا بدك تشخصي، لانه انت اليوم بتفرق الدواء اللي بدك تعطيه للانفلونزا اول 3 ايام انتي فايرال، لانه في كمان الفيروس عنده انتي فايرال. بدك تشخصي انفلونزا اللي تعطي الانتي فايرال تبع الانفلونزا. هالقد هينه كوفيد بدك تعرفي كيف تتمون كوفيد، لانه كوفيد اذا رجع بعد 15 ايام عمل لك شيء بالرئه كلنا بدنا نمشي غير علاج وكورتيزون. لا بدنا نعرف هلا انه بالحالات المتقدمه واللي كثير تعبان بهمنا نعرف. مثل انا لما عرفت ساعدتني انه ما اخذ انتيبيوتيك. عرفت كيف؟ عرفنا اسم الفيروس ادينو فيروس، لانه انت قد ايه الاحتمال انه ينصاب الجهاز التنفسي تبعك، وبنرجع بنقول الجهاز الهضمي. يعني ليك هذا الفيروس الغليظ يضرب اثنين،
في منهم بيصيبوا وحده منهم. الانفلونزا اكثريه الحالات بتصيب بس الريسبيراتوري، اوكي في حالات بتصيب نوزيوي، بس مثلا نورو فيروس ستومك فلو يعني بيجي مثلا اسهال اتسترا. لا، انت الفيروس هالقد بيعمل، هالقد قادر يعمل من يومين ثلاثه بتسخنه لفيرال برونكايتس 10 ايام. بتعالجي بالانتيبيوتيك؟ لا، بتعالجي بالبخاخ، بتاخذي بخاخ للرئه للبرونشيت ليفتحوا الرئه. لو دوز مثلا انتي هيستامين كورتيزون عم تعارض هون عم بتعالجي العوارض. بدك تساليني اذا لو اخذت انتيبيوتيك تحسنت اسرع؟ لا، لا، ما اكيد لا. لا بس لو انا بالجمله الاخيره هالفيروس عمل لي سوبر انفكشن لانه انصبت فيه بعد 3 ايام حراره 40 وما انكسرت على البنادول، عمل نموني بكتيريان، ايه باخذ انتيبيوتيك. هيدي هي الطب، انفستيغاسيون متابعه يوميه. طب دكتور أبي نادر، عم نشوف بكثير من الحالات الفيروسز اللي هلا منتشره بشكل كثير كبير، بالفعل أغلبية الأشخاص عم بيكون كل الأعراض اللي قلت عنها بس ما في حرارة. نحن لما ما يكون في حرارة مفروض نرتاح، بس عم نخاف وعم نستغرب إنه ليه ما في حرارة، لأنه بنعرف كمان يعني إنه وقت يكون في حرارة يعني جسمنا عم بدافع. هيك حافظينها هيدا الجملة يعني. ذكرتيني بواحد انا من بكره برجع بصير كلير من حكيم، انا ارجع اقدر احتك بالناس، كون من اخلاقنا ما بنحتك بحدا نحن ساخنين. انه انا بقبل كل الناس تعديني وبروح بلتقى بالمرضى، بس لما اكون انا ساخن ما بقبل اعدي حدا عندي هيدي من انا وصغير. بس بكره رح نرجع نباشر لانه بصير كلير يعني في حتى بفحص الدم سي ار بي معينه انه ما بقى بيعدي الشخص. هي كثير مهمه تبلش يضل من بيته لما يعدي غيره. ذكرتيني بقصتك انه اجى عندي شخص من شي جمعتين قال لي ما عندي حراره، اخذت له حرارته 38. شو اخذ بنادول وانتي انفلاماتوار. اوكي ما عنده حراره، ما اخذ اثنيناتهم ادويه بوطوا الحرارة. يعني ما اخذ الادويه كلها. انت اكيد من دونهم كان عندك حراره 38.3 او 38 او يلي هي. فبالتالي قليل لتشوفي فيروس بلا حراره حقيقه، ولانه بتحسي بشويه حتى لو حماوه. كانت مايلد بتكون حرارة. هلا انا ببلش على 38، فكر فيها 38.3 خلص دوكيومنت، لان اوكي 38 بتضلها بالشربين كثير مغطى كثير شوفاج، ممكن ترجع تنزل ما تكون دقيقه. 38.3 خلص دوكيومنت حراره ياخذها من تحت مزبوط. بس قليله تشوفي فيروس بلا حراره او عمل حراره وما اخذها اول نهار، اجت نهار انكسرت واخذها والفيروس يومين اوكي. ثلاثه صح. فاتس اول اباوت ذا تكنيك، اخذها وشو اخذ هو. بس ما كمان ما ياخذوا الادويه عشوائيا، بنحذرهم من الانتي انفلاماتوار لانه الذكي هو اللي بيصح باقل كميه ادويه دوزات معينه تما يعمل عوارض الدوزات هيدي من ضرب الكبد لضرب الجسم، وما يعمل ضغط على الرئه، وما يعمل اشياء عن جد. عرفتي كيف؟ منا بالحسبان. دكتور أبي نادر، بدي توعدني نعمل حلقة هلا، لانه حكيت عن الكبد وانت بتعرف اني ضد اني اخذ ادويه بس باخذ سبلمنتس. بدنا نعمل حلقه عن السبلمنتس وعلى شو بتاثر بالجسم اذا بتقيلي على الكبد. هيدا اكيد مش موضوعنا ما هي اليوم، ما ولكن هي نتفق. يتم خلينا نتفق انا وياك، لنا مع اخذ الادويه ولنا ضد اخذ الادويه. نحن مع اخذ الادويه بالفريكونس والدوزاج وقتها لازم المضبوطين ناخذ. بالوقت المناسب. صح. اتفقنا على الحلقه. ايه تكرم عينك، نحن ان شاء الله بنكون سنة الجاي سنة جمعة ان شاء الجاي الله بالاستوديو. الاسبوع الجاي بالاستوديو لا انه ان بتكون. شاء الله بنكون ان شاء الله الجمعة الجاي بالاستوديو. بنكون بكامل صحتنا البدنية. وبدك الموضوع فاذا عن تأثير الادوية على الكبد صح مش وكل شيء منيح. الادويه، السبلمنتس. سبلمنتس بنحكي قصة منها سبلمنت كونها اوكي. اكثر هوميوباثي او انا دايتيشن، بس هيدا بدها هذا فيتامين. حضر لي الحلقه مزبوط، بدي اعرف حالي. انت ثانك يو بتعرفي لي كثير راسي دكتور مع حنينه، الادويه، وسلامه بس ما قلبك. نفكر بقى انه في اوقات بالادويه بنتوفى، ما نمزح. لا، في اوقات بدنا ناخذ ادويه، بس الطبيب هو المفتاح بالبالانس يوصف لك الدواء بالوقت المناسب. شكرا كثير لك، سلامه ثانك يو. قلبك. ولكل المشاهدين يلي عم بتابعونا، اكيد الاسبوع المقبل ان شاء الله بكون بالاستوديو معنا دكتور حنينه ابي نادر، كمان موضوع مثير جدا للاهتمام وبهمكم كلكم. واكيد لكل يلي ناطرين سحر، كمان سحر رح تطلع عليكم بعد الفاصل مباشره مع ضيوفها.